الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزئ وأدم وأنعم وتفرقا وبارك بجلالك وكمالك على زين العبادك وأشرف العبادك أسعد الأرض والعجم وإمام طيبة والهرم ومنبع العلم والعلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله